احنا نهاية الحلقة نقول ألف ألف مبروك للفنانين العراقيين الحلوين اللي أخذوا اسم الحامض، اللهم طلعوا الحلو. الأستاذ علي والأستاذ إحسان والأستاذ عدي والأستاذ رضا. ألف ألف مبروك لهم فوزهم بالجائزة قيمتها 10 مليون دينار عراقي. وين توني؟ تعال توني، جيبها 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 جيبها. ألف مبروك للفنانين العراقيين فوزهم بهذه الجولة 10 مليون دينار عراقي من قناة MBC عراق، مشكورة لهذه القناة التي زرعت الابتسامة والفرحة في قلوب كل عراقي. شكرا جزيلا وألف ألف مبروك.